في إشاعة بتقول إن الفاتيكان عندهم آلة زمن سرية بتخليهم يشوفوا الأحداث اللي حصلت منذ آلاف السنين، بيتفرجوا عليها كأنها بتحصل قدام شاشة تلفزيون بالظبط، وإنهم بالفعل قدروا من خلالها يشوفوا العشاء الأخير لسيدنا المسيح، أو كمان حادث الصلب نفسه، غير كمان خطب مشهورة لنابليون بونابرت موسوليني وغيرهم كتير. انت بقى تعرف ايه عن آلة الزمن الغامضة دي؟ عايز اقول لك مفاجأة كبيرة، يقال انه اشترك في تصميمها 2 من علماء الفيزياء، منهم واحد حائز على جائزة نوبل. الموضوع شيق وكبير جدا. اسمي احمد هارون ودي قناتي، ما تنساش تعمل اشتراك للقناة. توكلنا على الله. لما تشوف الفيديوهات عندي حاول تنسى دماغك شوية وفكر بدماغ تانية، يمكن انا وانت نوصل لحل. الموضوع كله بدأ في ستينيات القرن اللي فات، لما كان كاهن كاثوليكي اسمه الاب فرانسوا برون كان مسافر على الجراند كانال في مدينة البندقية. وقت ما هو كان مسافر على المركب ده قابل كاهن تاني اسمه ارنيتي. الراجل ده قبل ما يكون راهب كان عالم فيزيائي ايطالي، بعد كده اتحول لراهب في الكنيسة والفاتيكان. وكانت المقابلة اللي تقابلها الاتنين دول حدث غير حياة الاب فرانسوا. السر دايما يكمن في التفاصيل، والتفاصيل في الحالة دي دارت ما بين الاتنين على ضفاف المركب اللي كانت شايلاهم في مدينة البندقية. الاتنين كانوا كهنة، وبالتالي كانوا خبراء في اللغات القديمة، وعشان كده بدأوا يتكلموا مع بعض مواضيع مشتركة بيحبوها هما الاتنين، لحد ما الكلام أخدهم لموضوع مثير جدا. الموضوع ده كان ازاي تم تفسير الانجيل على مدار السنين والقرون، وايه التعاليم الخفية والاحداث التاريخية المجهولة كانت بتتخفى في كل حرف من حروفه، وازاي هي ممكن تأثر في المجتمع بتاعنا اللي موجود في العصر الحالي. والحقيقة بقى ان الاب ارنيتي كان عنده مواضيع قوية في الجزئية دي، قوية لدرجة ان هي اذهلت الاب بارون نفسه. حكى القصة اللي هم اتكلموا عليها في المركب بعد فترة خلته يغير تفكيره في حاجات كان فاكرها كلها مسلمات. اللي قال الاب ارنيتي كان خطير جدا ومستحيل اي عقل بشري اساسا ان هو يستوعبه. يقول ان هو في وقت من الاوقات الفاتيكان ما كانش محتاج اي حاجة، لانهم كانوا بيشوفوا الحقيقة بنفسهم، الحقيقة بنفسهم، ولا محتاج نظريات ولا محتاج استفسارات ولا محتاج يبص على كتب التاريخ اصلا. شايف مدى خطورة الموضوع واصلة لحد فين؟ عزيزي لو انت فتحت بقك عشان خاطر الموضوع ده، لسه في حاجات تانية كتير هتفتح في بقك فيها اكتر، فاستنى معانا، استنى شوية. ازاي قدروا يشوفوا الحقيقة بنفسهم؟ من خلال جهاز عبارة عن آلة زمن بتخلي اللي يستعملها يقدر يتفرج على مشاهد حصلت في المدى البعيد جدا، ويشوفها كأنه بيتفرج على شاشة تلفزيون بالظبط. استاذ استنى، لسه ما تفتحش بقك معايا، استنى. والجهاز ده حسب كلامه ان هو موجود في خزنة سرية موجودة في الفاتيكان، واللي ما حدش في العالم كله يقدر يدخلها. اسمه كورونو فايزر. ثانية واحدة بقى عشان الموضوع هيخش في منطقة غريبة. ايه هو بقى الكورونو فايزر ده؟ وازاي اصلا بيشتغل؟ الجهاز ده حسب كلام الاب ارنيتي اللي كان بيحكي القصة لفرانسوا بارون كان بيشتغل بطريقة فيزيائية فريدة من نوعها، وساعتها مرضيش يكشف التفاصيل عاملة ازاي، وقال انه بيعمل عن طريق تجميع معالجة الاشعاع الكهرومغناطيسي الدقيقة والضعيفة جدا المتبقية من العمليات الجسدية المختلفة منذ آلاف السنين. اي حدث حصل منذ التاريخ. الموضوع انا عارف ان هو ممكن يكون صعب معاك، بس انا عايز افهمك حاجة صغيرة. انت النهاردة لو بصيت لنجمة في السماء، انا عايز افهمك ان النجمة دي ما بيوصلش منها غير الضوء بتاعها، لكن النجمة دي ممكن تكون انفجرت اصلا. متهيألي قدرت اوضح لك جزء من الموضوع. يعني المفروض ان احنا دلوقتي في حياتنا حاجات كهرومغناطيسية كبيرة جدا بتحصل في حياتنا. الجهاز ده كل اللي بيعمله ان هو بيبدأ يجمعها تاني عشان خاطر يخليك تتفرج على الحدث اللي موجود. حاجة في منتهى الخيال. يعني معنى ذلك بالجهاز دوت انت ممكن تتفرج على مثلا بناة الاهرامات بنوها ازاي، والحاجات بتاعت الاعجاز العلمي اللي احنا لحد دلوقتي مش عارفين نوصل لها، ممكن الجهاز دوت يقدر يوصلها لك عن طريق الموجات الكهرومغناطيسية اللي كانت بتحصل في الوقت ده. الجهاز ده بقى بيقدر يلقط الاشعاعات الكهرومغناطيسية اللي كانت موجودة في الزمن ده ويحولها قدام شاشة التلفزيون ان انت تقعد تتفرج عليها. يعني من الاخر ان هو مش آلة زمن بالظبط، ممكن تاخدك من الزمن ده للزمن ده، لكن تخليك تتفرج على الزمن اللي حصل قبل كده. هو عبارة عن كابينة ضخمة كده مزودة بحبة قرايل كتير قوي مصنوعين من معادن مختلفة وثمينة جدا وتقريبا غير معروفة ومعلومة، عشان لو اتعرفت انت ممكن تعمل فيها ايه. الكابينة دي متصلة بأنابيب جواها لوحة تحكم مليانة زراير، كل ده
متصل ببكرة انت تقدر تلفها عشان تجيبها على اي فترة في الزمن او التاريخ اللي انت عايزه، وبعدين تروح شادد الدراع. الوصف اللي قاله الاب مين؟ برافو عليكم شاطرين مركزين معايا. بعدها بشوية تبدأ تشوف على شاشة ضخمة اللي بيحصل من زمان. لو انتوا دورتوا على الموضوع ده هتلاقوا الصور مسربة لحاجات زي كده كتير، وفي ناس كتير بتحاول ان هي تعتم عليها، وفي ناس كتير تانية قالت لك ان الكلام ده غلط ومش مظبوط، وفي ناس تانية كدبت الصور دي وقالت ان الصور دي مش حقيقية. يعني الآلة دي عبارة عن نافذة تقدر تتفرج بيها على الماضي من غير ما تدخل جوه احداثه، زي الافلام اللي احنا عارفينها بتاعت آلة الزمن، انه تلفزيون بيلقط بس صدى الايام. طبعا الكلام ده جنان وغير متوقع اطلاقا، واللي زاد في الموضوع جنان اكتر الاب ارنيتي قال ان انت ممكن تقدر تشوف احداث مبهرة حصلت في التاريخ، تعتبر من اهم الاحداث اللي حصلت في الانجيل وفي التاريخ المسيحي وفي حاجات تانية كتير، زي ان هو مثلا شاف خطبة نابليون بونابرت، مش عارف اذا كان شافها صوت وصورة، بس شاف خطبة نابليون بونابرت، وكمان خطبة ماركوس تيولوس، ده كان معروف ان هو محامي وفيلسوف في عصر الرومان، ويعتبر من اقدم الفلاسفة في التاريخ الروماني لو محدش يعرفه. بس انا عايز اقول لك ان كل ده لعب اطفال للي جاي. اب ارنيتي قال ان هو خدموا الجهاز ده في الفاتيكان لرجوع الاحداث التاريخيه اللي حددت قيام الديانه المسيحيه نفسها، وان هم كمان استعملوه عشان خاطر يشوفوا العشاء الاخير. ولو انت حضرتك ما تعرفش العشاء الاخير ده المفروض ان هو اخر عشاء لسيدنا المسيح والطلبه بتاعته قبل ما يسلموا يهوذا للسلطات الرومانيه عشان خاطر يتصلب. واللي بعده حصل حادث الصلب الشهير اللي بيختلف فيه المسلمين والمسيحيين حتى الان. بس دي يا جماعه مش قصتنا، احنا دلوقتي بنتكلم عن حدث اللي هو بتاع آلة الزمن اللي انا بتكلم عليه، ملناش دعوه بالقصه دي عشان في حاجات صغيره هنخوض فيها شويه دلوقتي. طبعا احنا عارفين ان المسيحيين بيقولوا ان هو اتصلب، المسلمين بيقولوا لا، واقاويل تانية بتقول ان هو يهوذا نفسه هو اللي اتصلب مكان المسيح. لو انت فاكر ان ده كل حاجه، خليني اقول لك ان ارنيتي قال ان هم في الفاتيكان قدروا يشوفوا حادث الصلب نفسه. وقبل ما تعرض الموضوع وتقول ان المسيح ما اتصلبش من اساسه، خليني اقول لك ان المسلمين والمسيحيين عارفين ومتاكدين ان في حادثه صلب حصلت، يعني في شخص معين اتصلب، وفي الحالتين ما اختلفوش عليه. يعني في الحالتين المسلمين قالوا ان هو ما اتصلبش، المسيحيين قالوا ان هو اتصلب، بس في الحالتين متفقين ان في حادثه صلب حصلت. وبعد ما شافوا الاحداث دي كلها قرروا ان هم يوقفوا الجهاز ويفككوا الآلة ويدمروها ويخبوها عندهم في المخازن السريه بتاعتهم عشان خاطر ما توصلش لاي شخص، لان قوتها دي ممكن تغير العالم كله. السؤال اللي يجي هنا، لو افترضنا بالفعل ان الحكايه دي بتاعه آلة الزمن حكايه حقيقيه، ايه اللي يخلي الفاتيكان ان هم يقرروا ان هم يوقفوا استعمال الآلة دي بعد ما شافوا الاحداث الغريبه المهمه التاريخيه دي؟ وليه مش عايزين حد غيرهم يشوفها؟ كل الافتراضات دي ان الآلة موجوده اصلا، وايه اللي ممكن يكونوا شافوه خطير عليهم وخطير على العالم نفسه؟ ممكن يكون التاريخ اللي احنا كله ده درسناه اونطه، الكلام اللي اتحكى لنا في المدارس دوت بوليحه، الله اعلم. المصادر بقى عشان خاطر الناس اللي بتشك في المصادر، القصه دي اتنشرت في 2 مايو سنه 1972، لما جريده ايطاليه نشرت الخبر بالموضوع ده. وعلى فكره سبب نشرها للخبر اصلا ان الموضوع بقى عامي، فهم بداوا ينشروا بالخبر. وكان العنوان بتاع الخبر دوت بيقول اخيرا تم ابتكار آلة يمكن ان تصور الماضي. وبعدها القصه بقت ترند جامد جدا من غير سوشيال ميديا ولا اي حاجه. في الوقت ده لما يبقى في خبر بيسمع، اعرف ان هو بيسمع قوي، وبيتقال في القهاوي وبيتقال في البيوت في المدارس وبيتقال في كل حته. وقتها نزلوا صوره ان هي دي صوره المسيح اللي طلعت من الجهاز. بس بعد كده جه الاب ارنيتي وكذب الكلام ده وقال ان الصوره دي مش صحيحه تماما ومش هي دي الصوره اللي المفروض شافها، لان برضو الجهاز مش هيطلع بالدقه الكبيره دي الملامح دي. ده هيخلي ان الموضوع برضو في نظريه مؤامره وفي كلام كبير جدا عمال بيتقال. الموضوع وصل لناس كتير وصحافات كتير عماله بتتكلم فيه، من الاخر الدنيا اتقلبت، خصوصا لما تم بعديها كشف الحقيقه بتاعت الموضوع. اكتشفوا ان عالم فيزيائي شهير اسمه انريكو فيرمي، ده حصل على جائزة نوبل سنة 1938. في الوقت ده خدها عشان خاطر كشوفاته في الفيزياء الكمية، اصلا ملهاش اي علاقة بالموضوع اللي احنا عمالين بنتكلم فيه. كان احب اقول لك معلومة مهمة جدا، ان هو اشهر علماء الفيزياء في التاريخ. ومش كده وبس، قال كمان ان هو اشترك معاه 11 عالم فيزيائي، منهم عالم الماني شهير. الوقت ده كان في الحزب النازي اسمه فيرنين فور براون، يا رب اكون ناطق الاسم صح.
ها يا فرنان. وبعد كده انضم لوكاله ناسا في امريكا، وكان هو سبب من الاسباب برضه ان هم يطلعوا للقمر. يعني عالم من الاخر كده مش سهل خالص. طبعا الفاتيكان انكر وبينكر لمده سنين طويله ان مفيش حاجه زي كده بتحصل. لحد سنه 1988 طلع لهم تصريح غريب بيقول اي شخص هيتعامل بجهاز بنفس المواصفات دي هيكون مطرود من المسيحيه ومن رحمه الله. يعني من الاخر كده تكفيره بمعنى البسيط. يعني ايه السؤال كده مهم جدا، طالما انت واثق من نفسك قوي معلش يعني تطلع تصريح بالمنظر دوت ليه؟ ده انتوا اكدتوا مرارا وتكرارا ان مفيش حاجه زي كده اصلا بتحصل، ومفيش اصلا جهاز يقدر يعمل كده. في الايام الاخيره بتاعت الراهب ارنيتي كتب رساله موجهه للعالم فيها للمره الثانيه ان الجهاز حقيقي. الاب برون في 2002 نزل كتاب اسمه سر الفاتيكان الجديد، اعمل عليه سيرش هتلاقيه، وانا كده كده هحطه لك تحت في المصادر عشان محدش يتكلم كتير. المصادر بتبقى فين؟ بتبقى في صندوق الوصف تحت. في صندوق الوصف فين؟ بيبقى تحت الفيديو تحت كده. وهنا بقى يجي السؤال، انت مصدق القصه دي؟ وايه اللي يدفع مؤسسه ضخمه زي الفاتيكان ان هم يخفوا الجهاز ده لو هو اصلا موجود؟ وايه حقيقه عالم كبير زي انريكو يكون موجود معاهم في عمل الجهاز ده؟ عزيزي بقى انا كده بقى ايه خلصت كلامي، بس ما خلصتش الفيديوهات. اسيبك بقى ايه تقولي الكومنت بقى بتاعك تحت بقى، انت شايف بقى اذا كان الكلام ده حقيقي ولا مش حقيقي ولا اي حاجه من الحاجات اللي زي كده. نبدا نتناقش مع بعضينا. بشكركم لحسن المتابعه. كان معكم اخوكم مستر هارون. السلام عليكم.